استيقظ سيرجي كوربوف فجأة وهو يشعر بصداع لا مثيل له. إنه يشعر كأنما شخصا أخذ مطرقة وأخذ يضرب رأسه بلا هوادة طوال فترة نومه. أنه حتى لا يتذكر كيف نام أو ماذا حدث وجعله ينام. عقله مشوش تماما، ذهنه مكدود إلى أقصى حد. وجد نفسه مكبلا على سرير طبي في حجرة للعمليات، والظلام حوله من كل جانب، إلا كشاف قوي فوقه مباشرة ويجعل الرؤية مستحيلة بالنسبة إليه. أغلق عينيه بقوة وهو يحاول التذكر كيف أتى إلى هذا المكان، ما الذي حدث له، وكيف انتهى به الحال مقيدا هكذا. سمع صوت جلبة من حوله، ولكنه لمح شعار MK Ultra على الجدار المقابل، ولم يرى شيئا آخر، فقط مجموعة من الخيالات الشبحية على الجدران. فعاد يغلق عينيه بمنتهى القوة وهو يحاول التذكر. وهنا بدأت الذكريات تعود إليه شيئا فشيئا. تذكر بائعة الهوى الأمريكية التي قرر اللهو معها. تذكر كيف أخذته إلى منزلها بسعر بخس للغاية، أقل بكثير من المفترض. تذكر ضربة قوية على رأسه والظلام التام بعدها، كيف وقع في ذلك الفخ بتلك السذاجة. فجأة سمع صوت باب يفتح بعنف وصوت أقدام تقترب منه. شعر بتوتر لا مثيل له. إنه مدرب جيدا على التحكم بمشاعره وانفعالاته. حتى ظهر الرجل في مجال بصره وهو مظلم تماما بفعل الكشاف القوي فوقه مباشرة، ولكنه برغم ظلام وجهه إلا أنه لمح شبح ابتسامة ساخرة ومخيفة للغاية. سمع صوت الرجل وهو يقول: سيرجي كوربوف، عميل المخابرات السوفيتي الشهير، أخيرا وقعت في قبضتنا. ظل سيرجي على صمته وهو يستمع للرجل وهو يقول: لا داعي للتمثيل والإنكار، إننا نعرف كل شيء بشأنك، والواقع أننا نعلم قدراتك وذكائك، ونعلم مدى قوة تحملك، ونعلم أيضا أنك لا تهاب الموت نفسه. لذا سأستخرج منك كل ما أريد بطريقتنا الخاصة جدا. وهنا أتى رجال آخرون حاملين جهازا غريبا يشبه الكلابات على هيئة رأس مفرغ، ثم وضعوه على رأسه وقال: سأنتزع عقلك، سأنتزع كل المعلومات منه، سأجعلك عبدا لدينا، وستعمل لحسابنا بالرغم منك. ثم فوجئ العميل سيرجي بمنشار كهربائي صغير يقترب من جمجمته لشقها. اتسعت عيناه في ذهول، ثم ابتعد المشهد فجأة خارج الغرفة، وصرخة ألم ورعب هائلة تنطلق من سيرجي. إنهم ينتزعون مخه حرفيا. فما الذي حدث لذلك العميل؟ وما هي حقيقة شعار MK Ultra، المشروع الأمريكي الرهيب للسيطرة على العقول؟ تابعوا معنا الحلقة حتى النهاية. ولكن قبل أن نبدأ عزيزي المشاهد، ضع إعجابك بالفيديو،
فذلك يساعدنا كثيرا. شكرا جزيلا لك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الصراع الأزلي بين الدول، والذي بدأ منذ الماضي السحيق وسوف يستمر إلى أن تقوم الساعة، هو الواقع المحتوم بين بني البشر الساعين إلى القوة المطلقة والشهوة الاستعمارية والسيطرة على مقدارات الدول والتوصل إلى كل ما هو جديد، وخاصة عالم الأسلحة والقوة، والتي تضمن تفوق الدول على بعضها البعض. وإذا ما سألتني عزيزي المشاهد عن المقابل الذي تدفعه تلك الدول في سبيل الحصول على القوة المطلقة، فسأقول لك بلا أدنى تردد بأنه أي شيء وكل شيء. فالدول العظمى تستبيح لنفسها أي شيء وكل شيء مقابل السيطرة والتفوق والقوة، فلا مجال للأخلاق والضمير في ذلك العالم المخيف، عالم الحرب الباردة. ولن نخوض كثيرا في ماهية الحرب الباردة، فجميعنا نعرفها جيدا، ولكننا سنتطرق لجزء خاص جدا، وهو بعد أن ألقت أمريكا القنبلة النووية على اليابان وصدمت العالم كلها، وتصورت أنها أصبحت متفردة تماما في عالم القوة المطلقة، وأنه على جميع دول العالم أن تتبعها باعتبارها القوة الباطشة الوحيدة. وكانت أمريكا مزهوة تماما بانتصارها الساحق، حتى صدمت عندما قام الاتحاد السوفيتي سابقا بتجربة أول قنبلة نووية من صنعه. والطامة الكبرى أن سر تلك القنبلة قد سرب من معاملهم، وهو ما أدى إلى خسارتهم في سباق القوة المنفردة، وترتب عنه وجود قوة أخرى باطشة تواجههم رأسا برأس، وهو ما يعني الخسارة التامة للقوة المطلقة التي سعت إليها أمريكا. وهنا قررت الولايات المتحدة الأمريكية اللجوء إلى الأسلوب المتدني في الحرب للسعي مجددا في نيل لقب القوة المنفردة. وهنا قاموا بصرف الكثير من الأموال للنيل من العلماء السوفييت، وخاصة في مجال الحرب البيولوجية، والتي كانت مجالا واعدا للغاية وقتها. وكل ما تم الإعلان عنها هو إلقاء القبض على أكثر من 16,000 من الأطباء بتهمة إجراء تجارب غير إنسانية على البشر، ولكن الهدف الفعلي هو الاستفادة من تجاربهم والوصول إلى الحلم الأزلي، ألا وهو السيطرة التامة، ليس على الدول أو على مقداراتها أو حتى على حكوماتها، وإنما السيطرة التامة على العقول، بمعنى أن يصبح الجميع عبدا لهم، لا يكتم شيئا ولا يعصي أمرا ولا يضمر فكرا. باختصار شديد، سيصبح مجرد آلة بين أيديهم. ولكن وكان كل ذلك مجرد نظريات، إلى أن توصلوا بمساعدة الأطباء السوفييت المختطفين، والذين تم الإعلان عن إعدامهم بشكل كاذب. وبالرغم من رفض الرئيس الأمريكي هاري ترومان لفكرة تجنيد النازيين وجعلهم مواطنين أمريكيين ذوي ميول نازية، لكنهم جميعا حصلوا على جنسيات أمريكية ووعود براقة بالمستقبل المبهر بمجرد نجاحهم في تحقيق حلم السيطرة. وقد نفذوا العديد والعديد من التجارب البشعة للغاية على البشر في معامل أمريكية سرية، وهم الذين كانوا يقومون الدنيا ويقعدونها احتراضا على التجارب البشعة التي كان يجربها اليابانيين والسوفييت على البشر.
ولكن كما أسلفنا في حلم السيطرة، كل شيء مشروع تماما. وقد بدأ ذلك الأمر عبر مشروع تم تسميته MK Ultra عام 1945 بعد نهاية الحرب العالمية الثانية بقيادة العالم سيدني غوتلوب. وقد بدأ المشروع بتحقيق النتائج فعليا عام 1953 قبل عامين فقط من حرب فيتنام الشهيرة، بعد أن أعطى مدير المخابرات الأمريكية آلان دولس الإذن بالبدء في المشروع الرهيب للسيطرة على العقول. وبدأ ذلك المشروع وتخضعها لإرادة من يتحكم بها، بل وجعل الشخص كعرائس الماريونيت بين يدي من يتحكم بها. في تلك الأثناء ظهر مخدر غريب بين العامة من الأمريكيين، أقوى 100 مرة من أي مخدر معروف، وكان يدعى LSD، وكان يتسبب في اضطرابات حادة للغاية في الرؤية والمزاج والسمع. باختصار كان يجعل الشخص كالزومبي تماما بلا إرادة أو قدرة. وقد قيل بأن العالم سيدني غوتلوب هو من صنع ذلك المخدر الرهيب الذي انتشر بين العامة من الشعب الأمريكي لإجراء تجارب أولية. وكان يعطى ذلك المخدر لبائعات الهوى لاصطياد الضحايا، وعندما كانوا يعطونهم ذلك المخدر كانوا يعرفون منهم كل المعلومات بلا أدنى مقاومة. وقد وصل ذلك المشروع إلى أوج تقدمه، وبات من المنطقي استخدامه مع العملاء السوفييت الذين سرقوا تصميمات وسر صناعة القنبلة النووية. وبالفعل تم الإيقاع بالكثير منهم وإخضاعهم، بل وتحويلهم إلى عملاء مزدوجين رغم أنوفهم بالسيطرة العقلية. وكانت الوسيلة بالغة الرعب إلى حد مخيف، والطريقة المخيفة في التعامل مع الضحية كانت بشقين: الشق الأول نفسي بإعطائه العقاقير التي تجعله يعيش في حالة من الجنون التام، والهلاوس السمعية والبصرية والعقلية، والتي تجعل مقاومته تنهار تدريجيا حتى يصبح كالعجينة بين أيديهم. وهنا ينتهي الشق الأول. الشق الثاني جسدي، وهو بجعل الضحية في حالة من الشلل التام، ثم تفريغ عقله تماما وزرع عقول أخرى أو أجزاء منها داخل جمجمته لجعله كالآلات تماما، يطيع كل الأوامر الصادرة إليها عبر أكواد خاصة تجعله ينفذ الأوامر أيا كانت ماهيتها. وقد أعلن أن التجارب قد فشلت وأغلق ذلك المشروع، ولكن الواقع أنه تم فتح العديد من الوثائق التي تثبت نجاح تلك التجارب، وكانت تذكر أن الضحية كانت تنفذ الأوامر فقط بمكالمة هاتفية وبأكواد محدودة، وجعلها تفجر نفسها في عمليات إرهابية بدون أدنى قدرة على مقاومة الأمر، وهو ما جعلهم فعليا كالآلات تنفذ الأوامر حتى ولو على حساب حياة الضحية. وقد فضح بعض مظاهر تلك التجارب البشعة بعض المجرمين الذين تم إجراء التجارب عليهم، مثل السجين جيمس بولغر، حيث قال بأنه بعد التعرض لعقاقرهم كان يرى الدماء تنزل من الجدران والوجوه تتحول إلى جماجم، حتى أن الكاميرات التي تصورها رآها تتحول إلى رؤوس كلاب، بل وسمعها تنبح أيضا. وقد تم ممارسة العديد من التجارب على المرضى النفسيين في المصحات النفسية الأمريكية، منها ما تم افتضاح أمره ومنها ما لم يتم معرفته. منها قصة لاعب التنس الأمريكي الشهير هارولد بلاور الذي أخضع لتلك التجارب على أنها علاج لها، وقد تم حقن كيس الغذاء الوريدي الخاص به بعقار مجهول أدى إلى إصابته بالهلوسة العنيفة ومضاعفات خطيرة للغاية أدت إلى وفاته بالنهاية. ولم تنتهي الأمور عند ذلك الحد،
بل وصلت إلى أن استغلها جهاز المخابرات بين العامة من الشعب الأمريكي، حتى تزايدت البلاغات من مواطنين قالوا بأنهم قد حقنوا من قبل مجهولين بعقار مجهول، ووجدوا أنفسهم بعد ذلك ملقيين في مكان مجهول. وقد سميت هذه العمليات باسم Operation Midnight Climax، وقد أدى ذلك إلى إعلان جهاز المخابرات إلغاء تلك التجارب بشكل زائف خوفا من الاستجواب والتحري. وفي عام 1957 تم افتتاح استخدام ذلك المشروع في كندا عبر إجراء التجارب على مرضى نفسيين في مصحة آلان ميموريال في مدينة مونتريال تحت إشراف العالم النفسي البريطاني دونالد أوين كاميرون تحت مسمى المشروع المنشق 68. وقد أدى ذلك الأمر إلى تدهور حالات المرضى بل وفقدانهم للقدرة على الكلام، وأيضا اعتقادهم بأن الأطباء هم أولياء أمورهم ونسيانهم التام لعائلتهم. وقد كان التحقيق الذي أجري وقتها تحت اسم The Fifth State وقد انتشر في كل مكان مثيرا ضجة هائلة، وسوف نترك لكم في الوصف رابط التحقيق للاطلاع عنه. وقد تم فضح الأمر برمته عبر الصحفي سيمور هيرش في جريدة نيويورك تايمز عبر مقال مستند بالأدلة تم فضح فيه الحكومة ووكالة الاستخبارات الأمريكية، وقد أدى ذلك المقال إلى إثارة حالة هلع كبرى لدى الشعب الأمريكي، حتى أنه دفع نائب الرئيس روكفلر لإنشاء لجنة روكفلر، والتي كانت تهدف إلى التحقيق في كافة مشاريع جهاز الاستخبارات الأمريكي، وكانت ستكتشف في كل شيء لولا فضيحة ووتر جيت التي مكنتهم من إتلاف كل الأدلة التي تؤدي إليهم وتعمية الموضوع برمته. وإلى الآن هنالك اعتقاد سائد بأن ذلك المشروع لم ينتهي بعد، بل وصل إلى مستويات بالغة التقدم، وبأن هنالك العديد من الواقعين تحت السيطرة التامة بلا إرادة، حتى أن العديد ربطوها بالماسون وقدرتهم التامة على السيطرة على المشاهير عالميا وإخضاعهم لسيطرتهم للسيطرة على العامة من البشر عبرهم. فما رأيك عزيزي المشاهد؟ هل استمر المشروع في الخفاء وأصبح سلاح الماسون والحكومة الأمريكية، أم أن المشروع قد تم إنهاؤه بالفعل وأصبح في طي النسيان؟ أخبرنا برأيك في التعليقات. جميع الحقوق محفوظة لقناة ملفات مجهولة. عزيزي متابع ملفات مجهولة، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، وأخبرنا برأيك في التعليقات. أيضا لا تنسى مشاهدة هذه الفيديوهات المميزة وتلك الموجودة في وصف الفيديو تشجيعا لنا على نشر المزيد من الفيديوهات بإذن الله تعالى. شكرا على حسن المتابعة. إلى اللقاء.